أحياناً كتير مهم إنك تعطي الناس حجمها الحقيقي. أنا ما بشتغل عنده، شو اللي بيجبرني إني أعمل كل شي بده إياه وماني بحاجة مساعدته، بعرف أطبخ لوحدي أصلاً. الحق علي. بس كيف ممكن طلع ماندار من الحبس؟ وقلت للسيد كنا اني مو بحاجة مساعدته بخصوص هالموضوع. ما بعرف شو لازم اعمل. هي ورطة كبيرة. وقت بتفكر بشخص معين ودائما بتضل تحكي عنه، فأكيد أنت بتكون حابه، صح؟ لساتك مشوش ومو عرفان؟ انسى كل مشاكلك واسترخي شوي واسمع معي هي الغنية الحلوة. او كرم خدایا ہے هالغنية سمعتها من قبل. تجھے مجھ سے ملایا ہے تجھ پہ مر کے ہی تو مجھے جینا آیا ہے او تیرے سنگ یارا خوش رنگ بہارا تو رات دیوانی میں زرد ستارا او تیرے سنگ یارا خوش رنگ بہارا میں تیرا ہو جاؤں جو تو کر دے اشارہ. انتبهي يا حبيبتي، انتبهي منيح، ديري بالك. شو عم يصير لي؟ شو هاليوم هاد؟ حاسة إنه هاليوم كتير سيء. يا سيد تفضلي. يا ترى بلاقي عندك شي مسكن للآلام وبنفس الوقت يكون مهدئ؟ ايه، خدي هذا الدواء فعاليته منيحة. شو سعره؟ هي سعرها 90. لحظة. شكرا. أهلا وسهلا. قررت إني ما عاد رح أشتغل عند السيد كنة بعد اليوم. أنا بدي دور على طريقة تانية لحتى طالع ماندار من السجن. وبعرف إنه نحن مديونين للسيد كنة، بس هذا الشيء ما بيعني إنه هو يتحكم فينا دائما. جاهزين؟ ايه كل شيء جاهز، بس بدك تروح بدون مهك؟ مين اللي قال هيك؟ مهك جاي وبتشوف. بالرغم من اني اكبر من مهك، بس انا بقدر اشتغل ومثلها تماما كمان. شغل البيت والفوضى فيه مو سهل بنوب. نيف؟ نعم ستي. امك وين؟ متسطحة شي؟ لا ستي، هي نايمة هلا لأنه قالت لي عم يوجع راسها شوي. سكوت ولا الدلوع، روح العاب برا لأني بدي نظف البيت هلا. يلا. بس أنا ما فيني ألعب أصلاً لأني مريض ومجروح. بطل، أنت هون؟ جبت لك شوكولا. كيف عضلاتك؟ اسمعني، خد. أنا بدي مساعدتك. شو بدك بطل؟ هلأ فيك تبعد عن أمك شي 4 أيام بس؟ يعني أنت بدك تاخذ الماما على شي مكان؟ إيه. طيب أنا فيني أجي معكم؟ لا،
نيف عود شوي. ليك اسمعني، بدي خبرك بكل شي يا نيف. ممنوع يروحوا الأولاد، ما فينا ناخدك على المكان اللي بدنا نروح أنا وأمك عليه. إيه؟ نحن بدنا نشترك بلعب، وإذا أمك ربحت رح تنبسط كتير. بعدين فيني أعمل لك أي شي أنت بتطلبه مني، هذا وعد. وبعرف إنك رح تشتاق لأمك، ومن شان هيك جبت لك معي شغلة تشوفها؟ أكيد. تفضل، تليفون تقدر تتصل بأمك إمتى ما بتحب، وفيك تحكي معها مكالمة فيديو كمان. فيك تشوف الشخص اللي عم يتصل فيك فيديو، فيك تشوف وشه، بتشوفها وبتسمعها. طلع شوف، فيك تشوفني عم احكي. نيف، انت ما بدك يصير عندك عضلات مثلي هيك؟ ايه؟ ايه، فيك تضل بدون امك، انت شجاع وقوي، ولا مو هيك؟ ماشي. قلي نيف، هلا وين امك؟ ماما لساتها نايمة، هي ما فاقت لهلا. شو عم يصير؟ فهمني انت شو عملت؟ انا جيت فيقها. ما بسمح لك تتصرف بقلة أدب هيك مع كنتي. هي البداية، لسه ما شفتي شي. اتركني، لك نزل ايدك، اتركني. لوين اخذني انت؟ استاذ افتح الباب، استاذ حدا يساعدني. انت شو عم تعمل؟ شو عم تساوي لي؟ ساعدوني، افتحوا لي. شو عم تعمل بشنطتي انت؟ صباح الخير. صحصحتي ولا كب عليكي مي كمان؟ شو بدك؟ اتركني، لا تحط ايدك علي، بعد عني. ساعدوني، نزلني خالتي، اتركني بترجاك خالتي، نزلني، ساعدوني. أنا قلت لك بتكوني جاهزة بكير، وأنتِ لازم تعملي مثل ما قلت لك تماما. أنا ما بمزح معك. اتركني، قلت لك بعد عني. حدا هون؟ افتحوا لي هذا الباب. اتركني، قلت لك اتركني. اتركني روح بقى. على فكرة أنت مريض نفسي، خطفتني من زوجي المرة الماضية، وهلأ خطفتني من بيتي كمان. قلي شو اللي عم يصير معك؟ اتركني، لا اتركني روح، اتركني روح، ساعدوني حدا ينقذني. شو صار لك انت؟ قلي، معقول لانك غني عم تتصرف مع العالم هيك؟ رح تدفع الثمن. ساعدوني بترجاكم، حدا ينقذني من هذا الشخص عم يخطفني. انت ما فيك تجبرني اني اعمل اي شيء بدك اياه، وانا ماني خايفه منك، عن جد انت واحد سخيف. شو هاد؟ خدي اشربي مي. أنا ما بدي أشرب منك أي شيء. ما بدك شيء؟ قلت لك اتركني بحالي، بعد عني. شو عم تساوي؟ شو هاد؟ أنا ما بدي مي. شو رح أعمل؟ هذا ما عم يرد علي أبداً، لازم فكر بسرعة. مطول وانت عم تعمل هذا الشيء؟ مطول وانت عم تحاول تجبرني فكر اني مهك مع اني فاندانا؟ قلت لك مليون مرة انا ماني مهك، ليش ما عم تفهم علي؟ انا اقتنعت معك،
بس بدي اياكي تجي معي. ما بعرف اذا كنتي منيحة مع زوجك، بس متأكد انك مهتمة بالعقد تبعنا. ساعديني بالمسابقة، بتركك بحالك. فاندانا، فاندانا يا سيد، شفت لي هالبنت؟ يا ترى شو عم فاندانا بيصير مع هي المرأة؟ يا سيد، انت شفت هالبنت شي؟ شوريا دمر لي عيلتي وخطف كنتي قدامي. حدا يساعدني بترجاكم، هو خطف لي كنتي. كيف صار هيك؟ مين بده شو يخطفها بدي بنص اعمل النهار؟ هلا؟ يا ست خبري الشرطة. لو سمحتوا ساعدوني واتصلوا بالشرطة تجي. اسمعيني يا كانتا، نحن رح نشتري بطاطا حلوة على طريقنا. ايه قربت الشتوية، يلا. شو هاد؟ حطبني بالحبس وهيك قدر يخلص منه. هو عمل هذا الشيء عن قصد اكيد. وبعدين مو هو هي ست اجى بنية اللي وخطف عم لي تبكي؟ كنتي. تعالي نشوف شو صاير، يلا. بتمنى ما عاد شوفك بحياتي يا شوريا كنا. حرام. عفوا، شو صار؟ ما بتعرف شو اللي صار؟ يلي صار انه قرايبك يلي اسمه شوريا خطف فاندانا مرة تانية، وانت هلا جاي وعامل حالك ما بتعرف بشي، مو هيك؟ وبعرف انه كلكم متفقين على هذا الشيء. بصراحة أنا ما في شي غريب. وين هدول بيكون أخذ هن. شوريا هلا؟ شو بيعرفني أنا؟ مو معقول أنت عم تسألني وكأنه شوريا بيخبرني كل شيء. ليكي يا كانتا، انا مثل ما عم إذا كنتي قلكن بتعرفي هذا شي عن اللي الحقيقة صار. الأفضل هن تحكي السبب. هلا. ما عندي أي فكرة عن يلي عم يصير هون. ليش شوفوا هلا متجمعين هون؟ سيدي، معقول هذا سيدي هاد شوريا كنا قدر انه يخطف كنتي مرة تانية، لعمو وقدر يضحك على ليش هيك عم حفيدي. يعمل؟ خطف لي كنتي من قدام عيوني وحاولت امنعه، بس حبسني بالغرفة وقفل علي الباب كمان. ضلت باندانا تترجى كتير وتقول له اتركني اتركني، بس شوريا ما كان يرد عليها. طلع شوف لي حالة حفيدي كيف صارت، ابوه محبوس بالسجن غريب، ليش وامه عم مو يعمل معه. وين امك يا ابني؟ ماما راحت لحتى تشارك بمسابقة بس هيك. يعني امك ما انخطفت مو هيك؟ أبداً. نيف ليش ما بتقله انه شوريا كنا خطف امك؟ لا ستي، هو أخذ الماما لحتى تشارك بمسابقة حلوة، وماما رح تربح جوائز كتير كبيرة إذا فازت بالمسابقة. مو مسموح للأولاد يروحوا لهونيك، مشان هيك ما رحت معهم. ما انخطفت المرة وطلعت رايحة على برنامج للطبخ. امشوا امشوا، كل واحد على شغله، ضيعوا لنا يلا وقتنا على يلا. الفاضي. يلا خلونا كل واحد على شغله. يلا ما بسمح لك تجبرني اشترك بالمسابقة أو أعمل أي شيء. بدي كسر الصحون كلهم هنيك، ما رح أترك شيء أبداً، وما رح تقدر إنه تعمل أي شيء. فهمت علي ولا لا؟ بكفي، خلصنا بقى، فهمت؟ مليت من حكيك اللي بلا طعمة. امسكي، حطي هي العلكة بتمك، يلا بدل ما تحكي علكي. जो तेरी खातिर तड़पे पहले से ही क्या उसे तड़पाना। ओ जालिमा ओ जालिमा, जो तेरे इश्क में बहका पहले से ही क्या उसे बहकाना। ओ जालिमा بعرف إنك حطيت هالغنية لتزعجني وبس. شو تفضلتي؟ شو أنا اللي كاتبها؟ خلصينا. ذوقك بالأغاني بيبين قديشك واحد عن جد سيء. ما بعرف كيف العالم بيقدروا إنهم يسمعوا هاي الأغاني السيئة.
وشو كنتي عم تعملي وقت اجا لياخد فاندانا؟ انت ليش ما منعتيه ياخدها معه ليش؟ شو بدك ياني اعمل له وانا هون؟ وشو مفكر فيني اعمل قدام هيك واحد طويل وقوي وقدر يضحك على نيف وخلاه يساعده، وكمان قدر يحبسني بهالغرفة. اسكتي، هاد الحكي مو مقبول. هي وطي صوتك. حاضر. اسمعي كتير منيح، بدي اياكي تركزي على كلامي، مفهوم؟ ما كان لازم تخليه يعمل هيك، هذا الشيء كتير غلط. انت بتعرف يا ابني انا ما فيني ساوي شيء. السيد كنا سافر من المدينة ليشارك بمسابقة الطبخ بمناسبة الأعياد، وحتى المدام فاندانا راحت معه لهنيك. ليش عم يتصل فيني ماندار؟ بالإذن. إذنك معك. شو بدك؟ بدي تطالعيني من هذا السجن فوراً. بس انت شكلك ما رح تردي علي حتى حطك معي بالسجن وتتعذبي مثلي كمان. بلا حكي فاضي، وقلت لك 100 مرة ما بقى تتصل على رقمي. هي على فكرة ماني كتير مبسوط بالحديث معك، بس حبيت خبرك انه شوريا خطف فاندانا من البيت. ما رح يهدى باله قبل ما تسترجع ذاكرته. طالعيني بسرعة من هون. وين أمك؟ انزلي يلا، بدي اقفلها. إذا رجلك عم توجعك فيني احملك. انزلي بسرعة، في عنا شغل مهم هون. ماني رايحة لأي مكان. اسمعي لقلك، انت لازم تنزلي وهلا. إذا ما نزلتي لوحدك فوراً بدي نزلك غصباً عنك. انت وقعتي عقد، فهمتي ولا لا؟ ماشي، خليكي هون، رح اقفل السيارة، بركي بيرجع لك عقلك بعد ما تنشوي. ايه؟ انزلي، ما عم نتمشور. بعد. شوريا؟ كيفك؟ خالتي. اسمعوني شوي، انتوا ناس اغنياء ومثقفين صح؟ بس شوفوا هذا الشاب السيء الغني عم يسيء لنا كثير. يا مدام اهدي شوي، شو صاير؟ شلون بيغصبها على هالشيء؟ ما بعرف. هي كنتي شوريا كنا خطفها من البيت قدام عيوني وجابها لهون غصب عنا. وجاوبني، يا ترى معقول تجبر حدا يشارك بمسابقة هو ما بده اياها؟ شوريا بنعرفك منيح وبنحترمك كثير، بس ما بدنا دعاية سلبية بالإعلام بهي المسابقة. لو سمحت هلا حل هالمشكلة بأسرع وقت. حاضر، ما في مشكلة. استاذ رجاء خلصني كنتي وخلصنا من هالرجال، بترجاك خلينا نروح. لحظة، حدا غصبك على الجاية لهون؟ ايه اكيد، هذا الشخص خطفني من بيتي وجابني لهون غصبا عني كمان. بعتذر، ما فيك تشارك بالمسابقة وممكن تتدخل الشرطة. رجاء غادر. ليش دايما بتحملي حالك وبتروحي معه هيك وبتدوري على حجة لا تكوني معه وتتفقي علينا بشي شغلة؟ شفتي خطفني قدامك ومع هيك انتي عم تحطي الحق علي هلا؟ فهمني شو اللي عم يصير؟ ما هيك راحت ما رح ناخذ العقد؟ مو مشكلة،
فيني جيب عقود قد ما بدي أنا. شو عم تفكر تعمل؟ فيكي تطلع. أخروني عن شغلي أنا. وأنا كمان. مهك عندها ذكريات كتيرة بهذا المكان. تفضل لورا. شكرا. أول مرة هي حبتني كانت بمسابقة طبخ، وأنا واثق من شي واحد، إذا رجعنا أنا ومهك رح نطبخ هون من جديد، ووقتها رح تتذكر شي، وأكيد بترجع لعندي. هاي المنافسة مدتها أسبوعين، وبكل جولة أنا رح ساوي شي يساعد مهك لتسترجع ذاكرتها. رح نعمل حفلة 25 كانون أول، بدي تكون مستردة ذاكرتها، وبدي إياها تكون رجعت لي بوقتها. أنا رح أشتغل على هذا الشي فيكي. خذ هدول. إيه أكيد تساويهم. فكرة حلوة. طيب شو رح نعمل مع المنظمين؟ التسجيل رح يخلص بعد ساعة. إيه. سيدي بدنا نشوف ماندار. مشغول هلا. شو قصدك؟ حاجة تضربني. حاجة تضربني. خلص لك ليش عم تضربوني هيك؟ سيدي ولي لا تضربه. سيدي هو لسه لهلا ما عمل، بس رح يعمل. ولسه كمان عم تحاول انك تهرب من السجن؟ شو خططك؟ اعترف. بدك تهرب؟ يلا قلي شو هي الخطة تبعك؟ ما عندي أي خطة سيدي. بس شو عرفت سيدي إنه هو اسكتوا ولا كلمة. يا سيدي أكيد القصة سوء تفاهم. يا مدام اسمعيني، سوء التفاهم والغلط رح ينجلي عن قريب، لا تخافي. يلا قول شو خطتك لحتى تهرب؟ سيدي شو عرفك إنه هو كان عم يحاول يهرب؟ يا مفتش بكفي. انت ما فيك تجبرني اعمل اللي بدك اياه، حتى لو هددتني بالقتل. عم تفهم علي ولا شو؟ انت لسه ما بتعرفي قديش حياتك غالية. وإذا بدك الشرطة يطلقوا سراحه لهاد، فيلا على المسابقة. كل عذابي ومعاناتي هي بسببك أنت. ما رح اجي واعمل الشي يلي بدك اياه، مفهوم؟ انت الوحيد اللي بتقدر تقنعها من شان تروح معي على المسابقة، وإذا ما بدك تقنعها أو ما فيك رح خلي المحقق يتسلى معك شوي. أنا مستحيل روح معه. يا مفتش تفضل شوف شغلك. أنا رح موت. خدها معك. خلص خدها معك رجاء. شو اللي عم تقوله أنت؟ مو أنت بتكرهيني؟ خلص روحي معه وإلا المحقق رح يموتني. روحي. بس 4 أيام وبعد ما أفوز بالعقد رح أتركك بحال سبيلك وقتها. مهك أنت حالياً بتكرهيني، بس بعد المسابقة رح تفهمي أنا ليش جبرتك على هالشي. بدي ذاكرتك ترجع لك قبل 25 كانون الأول. رح ترجعي لي يا مهك.
يا أنسة أرشي، قولي لي شو لازم أعمل؟ من لما أجينا على دلهي لهلا والمشاكل ما بعدت عنا. انتو السبب، لأنه ابنك شخص ضعيف ما بيقدر يعمل شي كامل. بده كل الناس تفكر إنه قلبه قوي، وهو كل شي عنده عادي، لدرجة إنه ترك مرته تروح مع شوريا ليرتاح من التعذيب. لازم تساعدينا، مو تذلينا، دفعي له الكفالة، لو دفعتيها كان تغير كل شي وكان هو هلا بيناتنا. ما قدرتي تعملي يلي كان لازم تعمليه، على شو جاي هلا تلومي ابني؟ أنا بسحب لك لسانك إذا بتحكي معي بهي اللهجة مرة تانية. انتبهي على حالك كيف بتحكي معي. ماني مهيك الطيبة، ديري بالك تتطاولي علي، وإلا بيكون الموت أقرب لإلك. أنا بكون أملك الوحيد. اتصلي بكنتك وأنا بقلك شو لازم تعملي. يلا بسرعة لشوف، اعملي كل شي بقلك عليه. خالتي ستي، خالتي كتير انبسطت لما شفت نيف عم يصير أحسن. مرحبا نيف. أهلين. ما قدرت زورك لما كنت بالمشفى، لهيك اجيت وجبت لك الشوكولاية اللي بتحبها انت. إذا الواحد أكل شوكولا كتير بتوجعه معدته. اجيت لأطمن على نيف. أنا بدي استأذن، عندي شغل كتير. نيف الشوكولا لك امتى ما حبيت تاكلها. سلام نيف. سلام خالتي. تعا حبيبي تعا، اقعد هون لك، اقعد. تعا نلعب لعبة. ايه 1 2. كنتي عم تضحكي علي يا ختيارة؟ رح خليكي تبكي عن قريب كتير، انتظري بس. كركورة رح تشوف. خليني أنا أعمل لك إياها. يلا تعا. 1 2. استاذ، فريق وايت تشيليز جاهز للاشتراك بالمسابقة. سيد كنا، سببت لنا شوية مشاكل من قبل هون، هالمرة اجت معك بملء إرادتها؟ بتجاوبيه انت ولا أنا؟ طبعا أنا اجيت بملء إرادتي لأني كنت غلطانة. كانت حماتك معك وعملتي مشكلة، لهيك بدي أتأكد، صرتي جاهزة للمسابقة؟ عم تتعرضي شي للضغط من شي حدا؟ قليلي لو سمحت. أو لا تكون عم تضغط على حدا. ماشي استاذ، بس لقلك هي سيدة من الطبقة المتوسطة، وهدول الناس بيترددوا بمساعدة أي حدا، بيبلشوا يعملوا مشاكل وحركات أنانية كمان. عن جد أنت واحد بلا إحساس. أول شي جبتني لهون غصباً عني، وهلأ عم تزلني قدام كل العالم بهالحكي. على كلين قيمونا من هالسيرة، برأيي إنه كل الأمور منيحة، رح نباشر ونجهز التحضيرات. طيب ماشي، شوفيها لو سمحتي. تفضلي. وأخيراً خلصنا، يلا شيكي على الكل. طلع معه حق اللي قال انه الواحد ما بيصير مشهور الا من خلال شغلتين، وهن الكذب والغش. طبعا ماني مستغربه انك غني ومخادع وشخص اناني كمان. انا بنتهز اي فرصه لاحصل على شيء هو ملكي. انا بفرض احترامي لاني محترم، وانتي بتشتغلي عندي لانه ما بتحترمي حالك. لانه انا ما بحترم حالي. شو مغرور. تعرف أنا شو مسميتك بيني وبين حالي؟ الرجال المغرور. شكلها بلشت ترجع للذاكرة. عن جد مغرور. انت كيف تتجرئي تقولي لي هيك شيء؟ مو حاسة انه عم تقلديني وتتمسخري؟ تفضلي قلديني لشوف. حابب تقلديني، يلا.
شو هاد؟ انت شو عم تعمل؟ ما بيصير تعمل هيك. هذا التخت كتير مريح، اطلعي جربيه. فيكي تنامي هون كمان، إذا بتحبي تسطحي عليه. تعالي. ليش عم تتصرف معي بهالطريقة؟ اسمعني، قوم عن التخت وروح من هون فوراً. وليش لحتى أقوم؟ التخت مريح كتير، أنا بدي نام هون، وأنت كمان بتنامي هون. إذا بدك أنا ما عندي مشكلة أبداً بالنومة. تعالي. أنا بدي أفهم، أنت كيف بتفكر؟ ليش عم تتصرف معي بهالطريقة السيئة؟ أنا ما بقبل أبداً بهالشي. أنا رايحة هلأ. طيب ماشي، يلا. فيكي تطلعي من هون. مع السلامة. أنت كيف عم تسمح لحالك تتعامل معي هيك؟ وفوقها عم تستغل ضعفي. أنا ما كان لازم أجي معك. أنا رايحة. اللي عم تعمله معي غلط كتير كبير، وهذا الشيء أنا مستحيل أسمح لك تساويه أبداً. يعني مفكر إنه الشيء اللي عم تعمله معي بيضحك؟ أنا ربحت الشرط، ما كنت متوقع فوز بهالسهولة. شرط؟ إيه؟ أنا ونيف تشارطنا. نيف قال إنه أمه كتير شجاعة، وأنا قلت له إنه بتبكي مثل الأولاد، وإنك رح تبكي من أول لحظة، وليكي سهلتي علي الأمور وربحت الشرط. شوفي، أنا ما بدي أكون مع شخص ضعيف مثلك، عن جد أنت طلعتي كتير جبانة. ارتاحي. إيه، أنا ربحت الشرط. قالوا نيف، احكي مع أمك الجبانة، بس تخلصي حكي الحقيني لتحت. شو صار لك؟ معقول تبكي؟ خسرتيني الشرط. انتي امه للولد الشجاع ماما، ليش حتى تبكي قدام شوريا؟ لا تتمسخر علي. طيب هلا طمني عنك، كيفك؟ ماما لا تخافي، انا كتير منيح. انا اكلت الصبح حلو واكلت رز المسا كمان، وعم اتسلى هون كتير. شكلك مو هامك انه ماندار لسه لهلا بالسجن. ركزي منيح على المهمة يلي رحتي مشانها وخلصيها، وهلا اسمعيني منيح. هاي المشكلة بقى. يلا تفضلوا لنشوف. تفضلي. تصريح بس ما معي. بعتذر، ممنوع دخول الأطفال كمان. خلينا نمرق لو سمحت. إذا بتريد مرقنا. ما فيني. شكلهم ما رح يخلوني أدخل بسهولة. لو إنه نيف إجا معي كان حب المكان، ومتأكدة إنه كان تسلى كتير. ما هيك، انت ملكي، وانا واثق انك رح ترجعي لي، ولازم يصير هذا الشيء قبل ما تخلص المنافسة.
मिले हो तुम हमको बड़े नसीबों से, चुराया है मैंने किस्मत की लकीरों से। عفوا مدام. لازم حاكيك بشغلة مهمة. رح تطالع ماندار من الحبس مقابل مساعدتي لإلك بالمسابقة، ما؟ أنت وعدتني، وهلأ بما إنه نحن هون رح أبذل كل جهدي ورح حاول فوز. بس أنا عندي شرط واحد. عندك شرط؟ مفكرة أني بسمح لك تفرضي شروطك يعني؟ أنا واثق أنك ما رح تزبطي الأمور. قولي شو بدك؟ بس أنا عم أطلب اللي بيستحقه. انت بتعرف شوفي انك كنت سبب بمشاكل كتير صارت معي قبل. ليش ما طلعت؟ بس واثقة انه ما عندك نوايا سيئة، وانك كمان بتحب نيف كتير. حطي ليش؟ وكمان نيف بيحبك كتير، وانا واثقة من هذا الشيء. بس مهم كتير بالنسبة لإلي انه ينجمع شمل عائلتي. فرجيني. شوفي انا ما وافقت اجي معك الا كرمال عائلتي، بس لازم وانا جاية لهون لحتى يطلع زوجي من الحبس، لانه بحس حالي ناقصة من دون زوجي. أنا رح أقطع الخضرة هلا. إيه معك حق، أنت طبعاً ناقصة من دون زوجك. بدون شريك الحياة منحس حالنا ناقصنا شيء. نحن لازم نستعجل، بدنا نلحق. أنا رح أحكي مع المحامي وخلي زوجك يطلع من السجن، بس بتضلي لآخر يوم بالمسابقة. طيب أنت أعطيني أنا وأنا رح رح أقطع أكمل. الخضرة هلا. وما تاكل هم شي. رح أضيف الزيت هلا. استعجلي، ماشي. عنا شغل. حط من هون ومن هون. يلا بسرعة. يلا رح رتب لك الأغراض. ايه ماشي، لازم نحن رح نعمل نضيف طبخة من هدول كتير هلا. انت متأكد انك جبت منهم كلهم؟ جبتهم كلهم. شو نحن هاد؟ لازم طيب نستعجل. أنا لازم ما عم نطبخ. أقدر أفهم شي. كيف بساويها؟ هاي منافسة، إيه كم مرة؟ لهيك بدك تستخدمي ذكائك شوي. فكرة منيحة لو نساوي أكل دجاج مع شوية رز. شو هاد؟ بحياتي مو سمعانة بهالأكلة أصلاً. ريزو أظن بدها شوية بهارات. لازم يلا يلا. ريزوتو، أكلة إيطالية. طيب أول مرة بسمع فيها، أنا كيف بدي ساويها هلأ؟ كنت مفكرة أنه رح نعمل أكلة تانية مثل رز بالكاري أو شي تاني. لما بتفتحي مطعم إلك وقتها بصير فيكي تعملي هالأكلات هدول. هي منافسة، لازم تعملي ريزوتو. خدي. أنت متأكد؟ لا أنا ماني متأكد يعني مو أبدا. ناقصين؟ بظن. أنا ما بعرف شي عن هالأكلة، بس بظن فينا نعمل أكلة تانية بهالمكونات هي. صح، يلا فيكي تعملي اللي بدك إياه، بس على الطريقة الإيطالية. جبت لي من كل هدول؟ لسه لازم نكمل المقادير. يلا بسرعة. نحن لازم نخلص يلا. بأسرع وقت ممكن. طبعا ما لازم نخلص بأسرع وقت. لا طيب تنسي ماشي. تضيفي الملح. خدي، فرجيني. استخدميها إيه أنا لتعملي عملت الأكل نفس ما الإيطالي. مكتوب. ليش ما طلعت؟ لازم نضيف شوية ملح. حطي هيك ليش. يمكن بتطلع أطيب. خدي هي الملح. هالطريقة ماشي. بالطبخ بتذكر مهيك باللي صار بمنافسة الطبخ القديم. طيب أنت أعطيني وأنا رح كمل. يلا خدي. وما تاكل هم شي. طيب مثل ما بدك. أنا رح أقطع الخضرة. إيه طيب مثل ما بدك. كيف بدي رح جربي أعمل هالطبخة. أكلة بالطريقة نسيت الإيطالية شوف هدول هلأ؟ النار. شو رأيك؟ نا يلا بسرعة. رح أضيف الزيت هلا. طيب ماشي يلا. حط من هون ومن إيه هون. حطي. نحن لازم نستعجل، بدنا نلحق، لازم نربح. قصدك هون؟ يلا يلا بسرعة. هون.
حطيتي ملح؟ ايه صح، انا حطيت ملح. قديش بقي لنا؟ ما ضل كتير، انا رح اخلص الطبق. كتير. وحطيت هون شوية بهار وشوية ملح. لسه لازم نكمل المقادير بسرعة. نحن لازم نخلص بأسرع وقت. طبعا لازم نخلص بأسرع وقت. فرجيني شو مكتوب هون. شوفي هي المقادير كلها خلصنا. برأيك نحن نعمل هيك كمان؟ ايه برأيي لازم. هي كم مرة؟ شوفي. ايه ماشي. يلا يلا بسرعة. بسرعة يلا. لا طيب تنسي ماشي. تضيفي الملح. ما بيكفوا اللي حطيناه. وين حطيت البهار؟ هنيك كان. هاتي يلا. حطي زيت كمان. جبت لي من كل هدول؟ لسه لازم نكمل المقادير بسرعة. متوتر كثير ما بعرف اقطع. نحن لازم نخلص بأسرع وقت ممكن، ما لازم. ساعديني شوي. ايه وبعد ما اخلطه وسخت حالي. انا بحطها لحالي. يلا بدنا مي هون لو سمحتي. يلا بسرعة. أنا رح أقطع هدول يلا. قصدك هون؟ إيه هون. أنا بظن رح ناخذ المركز الأول وما حدا رح ينافسنا. قطعي هدول كمان لا تنسيهم ها. هلا لازم نتركهم هون. فقير